هي وائل، الله اكبر. هذه في مدينة الباب الان. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. هذه في مدينة الباب. الله اكبر، الله حيو اخواننا في مدينة الباب. الله اكبر. مدينة اعزاز، مدينة سجو، دوار سجو. ولع بلدك يلا. الصفحات التركية تحت اجرينا، هي تحت اجرينا. يلا يا كلاب، يا اردوغان، عفرين وكل شبر في سوريا. خرجنا من اجل الظلم ومن اجل الحرية والعدالة. وين الشرفاء؟ وين الترك الكلب هذا؟ شغله هون؟ بلادنا بتنسى كرامة اردوغان وعلى شرفه. قاطعين لي مساسر، عم اقول لهم قلم من هون. من وين الاقصى؟ ينقلب من هون. ما بدك قتله. يسقط اردوغان، تسقط الدولة العثمانية، تسقط الدولة العثمانية، يسقط العملاء، يسقط، تسقط الجيش الحر الشبيح، يسقط الجيش الحر، تسقط العملاء، تسقط الفصائل النصيرية، تسقط يا اردوغان، تسقط يا دولة العثمانية، يسقط الاحتلال العثماني. مين عندك كرامة بيجي بيشارك. الله اكبر، الله اكبر، تكبير، الله اكبر، الله. تسقط العملاء، تسقط اهل الرواتب والبدع، تسقط عملاء الموت، تسقط الفصائل المحصية، يسقط اردوغان، حول كل الفصائل اللي وراه، يسقط اردوغان، تسقط العملاء، لا اله الا الله. يلا يا شباب، يلا يلا. الله اكبر، الله اكبر.